هلو بنات، بدقيقتين نسوي اطيب نوتيلا، اطيب من الجاهزة. هاي القوام كلش ثخين وطيبة تخبل. كوب حليب، كوب بسكت مطحون، اي نوعية بسكت متوفرة عندكم، كوب شكر، ربع كوب كاكاو بودرة، الكاكاو هذا المر. نخلط المكونات مع بعض. نضيف فوقها قطعة زبد. نخلي المكونات كلهن بالخلاط. نضيف فوقها قلاص ماي. نشغل الخلاط عليهن، نخليهن بصحن. هسه اذا تريدون يصيرن ثخين كلش خلوه بالمجمدة. وعلينا وعليكم مليون الف عافية.